هل تعلم أن سبب عدم نزول المطر الظلم في المكيال والميزان؟ إذا حصل النقص في المكيال والميزان منع الله القطر من السماء. وما كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: نقص قوم المكيال والميزان إلا منعوا القطر من السماء. ما عاد في مطر. وإذا نزل المطر فلا بركة فيه، ينزل لكن ما بلا نبات، الأرض جرداء يابسة. لكن انظر لو أقام عمر بن الخطاب كان يقول لمن وجده قد أبخس الناس حقهم أو قد طفف، يقول: اخرج عنا، لا تمنع عنا قطر السماء. هؤلاء التجار الصغيرين خطيرين، ربما عمليتين يمنع القطر من السماء. ولذلك هذا دور مؤسسة أو جهة معينة بهذا من بلدية وغيره، هذه مسؤولية ينبغي أن تدخل إلى الأسواق وتنظر الموازين وتنظر البضائع